شلونكم يا شباب؟ الحمد لله. شلونك؟ الحمد لله. شيل هالكمامة خلينا نشوف هالوجه الحلو. شلونك؟ الحمد لله. ايش اسمك؟ أحمد كنو. عاشت الاسامي يا احمد. ايش بتعمل؟ كنت بارك. بنت بارك؟ قالوا لي عنك مرضان. اه؟ ايه. ايش معك مرض؟ قل لي. مرض سرطان. سرطان ايش؟ بالدم. الله يشفيك يا رب. امين. احكي لي انه قالوا لي ما بخلوك ترجع ايمتى اخذت اول شيء؟ احكي لي ايمتى اخذت اخر جرعة؟ اخر جرعة اخذت كنت اخر جرعة من اسبوعين، قصدي لا من شهرين ثلاثة. من شهرين ثلاثة؟ ايه. عم تاخذ الجرعات بتركيا مو هيك؟ ايه. ما عم بيخلوك تدخل؟ ايه. شو صار لك ما دخلت؟ صار لي ما دخلت شهرين. شهرين مو هيك؟ ابوك متوفي كمان مو؟ ايه. الله يرحمه يا رب. امين. شو صار لك مريض؟ صار لي مريض سنة. سنة. كل قديش عم تفوت على تركيا؟ كل هلا كل هذا كل 3 شهور بروح. 3 شهور؟ لا بجي لهون إجازة. ايه. 25 يوم واروح بضل هنيك 3 شهور. هلا شو صار لك متأخر عن الجرعة مالك اخذها؟ صار لي صار لي بيجي شهرين. من شهرين مالك اخذ ولا جرعة، ما عم تحسن تدخل على تركيا. ايه. ان شاء الله نحن رح نوصل صوتك مشان تدخل على تركيا وتكمل علاجك. ان شاء الله. لك تضحك، ليش ما عم تضحك؟ احمد كنو. اشتريت ثياب للعيد ولا ما اشتريت لسه؟ لسه. لسه؟ ابشر، وصلت عنا نحن بنجيب لك ثياب. ان شاء الله. هذا الوصل فيه 200 ليرة تركي وفيه بطاقة طقم إلك، تروح تستلمها من محل حسين بسوق الكراد. ماشي. ماشي؟ ماشي. كل عام وانت بخير. وانت بخير. وعيد فطر سعيد. ماشي يا حميد. تعال اعطيني اخوك شوي، تعال شو واقف يا حميد؟ وانت ايش اسمك؟ محمد. عاشت اسامي يا محمد. شلون رمضان معك؟ عم تصوم ولا لا؟ ايه. عم تصوم؟ ايه. وانا ايش بعرفني انت عم تصوم؟ عم تصوم اكيد؟ ايه. احكي لي انت شلون اخوك، شلون عم بتوجع شيء ما بتوجع؟ ايه عم بتوجع. عم بتحس بالالم شيء وقت اللي بياخذ إيه؟ الجرعات؟ ايه. احكي ليش خجلان؟ ايه عم بحس بالوجع. عم بحس بالوجع؟ ايه. شو رمضان معك؟ الحمد لله. وين كنتوا هيك هلا؟ كنت بالبيت. ابوك شو صار له متوفي؟ يمكن شي شغلة 10 سنين. من 10 سنين؟ ايه. مين عم طلع عليكم؟ مين عم دير باله عليكم؟ الله. لا اله الا الله. ذكرني باسمك؟ محمد. عاشت الاسامي يا محمد. محمد كمان ربحت معنا هذا الظرف، خذه فيه 200 ليرة تركي وفيه طقم وليدي لك تستلموه من محل حسان للالبسه بسوق الكراد. الله يجزيكم الخير. كل عام وانتم بخير. وانت بخير. وان شاء الله بشوفكم. اول شيء قول لي ايش بتصير بس تكبر؟ دكتور. مشان ليش ايش بتصير دكتور؟ عشان اعالج المرضى. المرضى؟ ان شاء الله بشوفك دكتور قد الدنيا كمان وتعالج الناس ببلاش. عاشت الاسامي يا محمد، كل عام وانت بخير. وانت يا احمد ايش بدك تصير بس تكبر؟ بدي اصير كمان دكتور. كمان دكتور ايش؟ في اختصاص محدد؟ ايش الدكتور ايش بدك تصير؟ دكتور سرطان الدم مشان اعالج. بارك الله فيك يا احمد، ان شاء الله بشوفك معافى وكل عام وانتم بخير ورمضان كريم. امين. الله يجزيكم الخير. الله يسلمك.